सा पारा है भाई? वाल मतलब का नंबर 14 पढ़ो। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ماذا قال الملأ दो सौ पैंतालीस रुकू एक सूरत मक्किया एक सूरत मदनिया सूरतुल आराफ मक्किया के 24 रुकू قال الملأ قرن 14 रुकू सूरतुल अनफाल मदनिया 10 रुकू قال الملأ قرن 4 रुकू इस पारे में 4 पाँव पहले पाँव में 6 रुकू दूसरे पाँव में 5 रुकू तीसरे पाँव में 3 रुकू पाँव में 4 रुकू पारे का 14वां रुकू सूरतुल आराफ मक्किया का 24वां रुकू तीसरे पाँव का 30वां रुकू बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما فتعالى الله عما يشركون أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصرهم يسألونك عن الأنفال إذ يغشيكم النعاس أمنة منه يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله ويجعل لكم इस पारे का कौन सा रुकू है? सूरत कौन सी सूरत है? दोनों पर बताओ ना सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन तत्तक़ुल्लाहा यजअल लकुम फुरक़ाना व युकफ्फिर अन्कुम सय्यिआतिकुम ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم आप ध्यान करके पढ़ो ना। إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. يا الله ذو الفضل العظيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا